السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم يوبير designer من قناة motion graphic بالدارجة. سنة سعيدة تدخل عليكم بالصحة والسلامة وطول العمر إن شاء الله. كنعتذر منكم أنني ما نزلتش فيديوهات في الآونة الأخيرة، mais نتمنى أن هذا الفيديو هذا ينال الإعجاب ديالكم. أول حاجة غادي نديرو هي نفتحو برنامج Adobe Illustrator باش نديرو التجهيز ديال الملفات. حاولنا أننا نعزلو كل شكل ف layer خاص به باش تسهل علينا عملية التحريك داخل برنامج After Effects. هذا الشكل ف layer خاص، هذه الدائرة حتى هي ف layer خاص. Donc غادي نديرو حفظ الملف contrôle S. Donc نفس القضية بالنسبة لهاد الأشكال هادي. Donc حاولنا نختارو واحد l'artboard اللي فيه 1920 في 2 على 1080. Donc حتى هو غادي نديرو contrôle S حفظ. نفتحو دابا برنامج After Effects باش نبداو عملية التحريك. نديرو new composition، نديرو OK، نخليو فيها 15 ثانية. نبركو على هاد الخانة باش نعطيو أبعاد la composition ديالنا. بالنسبة la composition نبدلو le nom ديالها، نسميوها يوبير كما ولفنا ديما. باعتبار ان التحريك ما غاديش يكون المدة ديالو ما غاديش تكون طويلة، donc ما غاديش نحتاجو اننا نديرو نكريو les dossiers اللي كنا كنديرو ديما. الا بغيتو تنشئوهم نشئوهم ماشي اشكال. Donc نديرو deux clics هنا، donc غادي نحددو هادو بجوج، نجيو للخانه الثانية ونديرو import. Donc غادي نجيبو هادي هي الاولى، نديرو deux clics. Donc غادي نبداو في l'animation الاولى هي هادي، نخليو l'animation تكون في الثانية، نعطيو P position، نعطيو keyframe هنا، نرجعو للبداية وننزلو هادي لتحت مع ال shift باش نحافظو على l'alignement ديال l'animation. نعطيو l'animation نخليو فيها 70، نحددوهم بجوج ونعطيو هنا 70. هاد القناة espace، نجيو لهاد الخانة هادي نديرو S scale. هنا في البداية غادي نخليوها تكون صغيرة، نعطيوها تقريبا 80، نعطيو keyframe، نمشيو للبداية ونعطيو هنا 120، نفس السرعة نحافظو عليها اللي هي 70. هاد خدنا espace نشوفو l'animation كي دايرة. نحاولو نخليو واحد الارتدادية في الحركة نتاع هاد المرأة هادي. Donc هنا نحاولو ننزلو شوية لتحت مع ال shift، ناخدو هاد ال keyframe هذا contrôle C، نمشيو للثانية رقم 3 نديرو contrôle V، نحددو هادو بجوج contrôle C، نجيو هنا نديرو contrôle V، نفس القضية هنا contrôle V. هاد القناة espace نشوفو l'animation كي غادي تكون. الا بغينا نعطيو جمالية اكثر l'animation ممكن نفس القضية نطبقوها هنا لتحت. Donc هنا غادي نخليوها 100، هنا 120، ناخدو هادي contrôle C contrôle V، نحددو هادو بجوج contrôle C، نجيو هادي هنا contrôle V، نفس القضية نجيو لهنا contrôle V. لقينا espace من البداية نشوفو l'animation كي غادي تكون. نجيبو هاد العنصر ديال ال fichier هذا اللي كاين هنا ونحطوه هنا الوسط تاع la composition. Donc علاش درناه بهذا الشكل هذا يكون عريض بهذا الشكل؟ حيت غادي نطبقو عليه واحد l'effet نتاع CC cylinder اللي هو هذا. Donc غادي نديرو deux clics، غادي يولي عندي بهاد الخاصية هادي. نزلوه شوية لتحت هنا، غادي ندخلو الخواص نتاع هاد CC cylinder. Donc بالنسبة ليا هاد light هادي ممكن ان ننقص من الاضاءة 150، وهنا غادي نخليه 50. ممكن انا نصغرها من هنا، ممكن نخليها عادية. Donc انا نعتمدها عادية. غادي نمشي rotation، نخليو rotation على المحور Y، ونجي لاخر خانة هادي اللي هنا نخليه في 8 secondes، ونعطيو هنا 4. Donc الا درنا U، نحددو هادو بجوج ونعطيوهم easy ease، يعني عدد الدورات اللي غادي تكون على المحور Y هي 4 دورات. لقينا espace من البداية، نخليه هنا 2، ندير هاد الخانة هنا وندير هنا 2. Donc ندير هنا 2 باش ما تكونش عندي الحركة سريعة. Donc كما كتلاحظوا انه واخا درنا سيلندر مازال هاد الشخص هذا اللي اللور. كيبان خلف هاد الاشكال. Donc باش نحلو هاد المشكل هذا كناخدو من هذا نسخه، contrôle D، وكنجيبو هذا الوسط ما بين هاد les fichiers. Donc كنحددو هذا، donc هذا اللي الفوق غادي نجيو هنا ونديرو له outside، وهذا اللي لتحت غادي نحددو هذا اللي هنا ونجيو هنا نديرو inside. غتقلع l'animation دابا. غنلاحظوا ان الحركة غادي تولي عندي بهذا الشكل، وان هاد الصورة ديال هاد المراة هادي غادي تجي وسط ديال هاد les layers. Donc الا خفينا هادي غتبقى باينة غير هادي بوحدها، تلقينا espace، وخفينا هادي غتلقينا espace من البداية. نشوف l'animation كي غادي تكون. نطلقو espace، نحدد هادو بجوج بال Alt، ونجي هنا وندير واحد null object. Donc هاد null object غادي نعطيه position، نخليه في الثانية جوج، نعطيه هنا keyframe، ونجي للبداية هنا وننزل بهاد null object هنا، نحدد هادو بجوج ونعطيهم easy ease، نخلي نفس l'animation نفس السرعة نتاع الحركة اللي هي 70. نرد شوية هذا لهنا، ممكن نصغر الأشكال، ممكن نخليهم نفس الصيغة، ونحاول نديرهم بهذا الشكل هذا باش ما يجيوش كبار بزاف. غتلقينا espace، نجيو للثانية رقم 7 ونديرو N، ممكن نضيفو بعض المؤثرات الصوتية باش نعطيو جمالية أكثر ل l'animation. بعد إضافة المؤثرات البصرية والصوتية نشوفو آخر animation ديالنا كي دايرة. Donc حاول ثاني ناخد نسخة من هادي باش يولي عندي جوج نسخ. Donc كما قلنا نخليو l'animation في 7 des secondes، نديرو N، نجي هنا نديرو استخراج فيديو، contrôle A contrôle N، نشوفو اخر animation ديالنا كي دايرة. هكا غادي تكون l'animation ديالنا سالات. نتمنى انها تكون نالت الاعجاب ديالكم، نتمنى انكم تكونوا استفدتوا من هذه الحصة هذه. اي تساؤل خليوه لنا في les commentaires. تحياتي لكم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، الى حصة قادمة ان شاء الله.